لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير. يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد. أن يعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا واعملوا صالحا واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود منا فضلا ولقد آتينا داود منا فضلا ولقد آتينا داود منا فضلا ولقد أن يعمل سابغات أن يعمل سابغات.
اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا ولقد واعملوا صالحا واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. صدق الله العظيم. يعملون له ما يعملون له ما يشاء
وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات اعملوا آل داود شكرا. يعملون له ما يشاء من محاريب يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور يعملوا آل داود شكرا. يعملوا آل داود شكرا. وقليل من عبادي الشكور. وقليل من عبادي الشكور. فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من ساته فلما قر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين لقد كان لسبإ في مسكنهم آية لقد كان لسبإ في مسكنهم آية لقد كان لسبإ في مساكنهم آية لقد كان لسبإ في مسكنهم آية لقد كان لسبإ في مساكنهم آية جنتان عن يمين لقد كان لسبإ في مسكنهم آية لقد كان لسبإ في مساكنهم آية جنتان عن يمين وشمال لقد كان لسبإ في مساكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم فأعرضوا فأرسلنا عليهم
سيل العلم وبدلناهم بجنتين ذواتي أكل خمط وأصل وشيء من سدر ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي سيروا فيها ليالي وأياما آمنين وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة
وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا لآيات لكل صبار شكور ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك وربك على كل شيء حفيظ صدق الله العظيم. وما كان له عليهم من سلطان ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه المؤمنين وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم
ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك وربك على كل شيء حفيظ صدق الله العظيم. عم بيلي صح